السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو اللي سابق شفنا لانفاريون، دروكا غنشوفو الاوبيراسيون سور دو تورسور، يعني عمليات على لي تورسور. اوبيراسيون سور لي تورسور. Torseur exprimé au même point. C'est-à-dire مهمة et dans le même repère. يعني ممكن نديرو العمليات على تورسور في حالة اش؟ في حالة كاين عندنا نفس البوان وكنخدمو بنفس الغوبير. يعني ما نقدروش مثلا نكونو كنخدمو على بوان بي واحد الساعه ندير عمليه مثلا بواحد لو تورسور في البوان بي واحد اخر في او، لا خصهم بجوجهم يكونوا في نفس الحاجه. هنا غنفترضوا بلي كاين عندنا واحد لو تورسور تي نسموه تي 1 في بي، عنده لا ريزولطون ار 1 و لو مومون اش 1، وكاين عندنا واحد لو تورسور تي 2 في البوان بي عنده واحد لا ريزولطون ار 2 واحد لو مومون اش 2. اول حاجه غنشوفو ليغاليتي. امتى كنقولوا بلي راه كاينين عندنا جوج تورسور متساويين؟ دو torseurs sont égaux. عندنا جوج torseurs sont égaux، يعني حنا بغينا نقولوا بلي راه T1 P égale T2. هادشي في حالة إلا كان عندنا R1 égale R2، يعني لي ريزولطون ديال المومون الأول كيساوي الثاني، ولو عفوا التورسور الأول كيساوي التورسور الثاني، ولو مومون ديال لو تورسور 1 لو تورسور تي 1 كيساوي لو مومون ديال تورسور تي 2. هذا هو ليغاليتي. دابا غنشوفو لا سون. نسمو تي هي المجموع ديال اش ديال تي 1 بلس تي 2، طبعا في الميم بوين اللي هي سميتها بي، هي ار إيكال ار 1 بلس ار 2، و لو مومون بي اش تاع اش بي إيكال لو مومون 1 بلس لو مومون ديال تورسور 2. مزيان. حاجه اخرى اللي غنشوفو الملتيبليكاسيون. ملتيبليكاسيون par une scalaire. يعني اعتبروا بلي عندنا تي إيكال اش لامدا تي 1، واللي غتساوي ار لامدا ار 1 و لو مومون اش بي، طبعا هنا بي إيكال لامدا اش 1 اش بي 1. مزيان. دروكا غنشوفو لو برودوي اولا لو كومومون. او كومومون عنده جوج تسميات،
يعني في ليكزارسيس ممكن يقولوا لكم لو كومومون وراه هي البرودوي. احنا نرمزوا ليه بالسي بي. مثلا هذا توغسور هو T1 B فوا T2 توغسور T2 طبعا في الميم بوان. كي يعطينا هو R1 هنا لو مومون H1 فوا R2 هنا H2. الا جينا رسمنا واحد كاما كتمشي من عند هادي لعند هادي وكترجع كترسم السهم بحال هكا، اش غيساوي هادشي؟ غيساوي R1 في H2 B يعني في لو مومون H2 بلس R2 لو مومون H1 بحال هكا ترسم كاما. كاين عندنا واحد البروبريتي عندنا واحد ولا بروبوزيسيون، من الاحسن نقولوا بروبوزيسيون يعني وضعيه. le commandement de deux torseurs indépendants des points P. On dit que c'est un variant. مزيان هادشي كتقولنا بلي الكومومون ما متعلقش بالبوان بي، داك اش كنقولوا عليه ان فاريون. خصنا دابا باغيين ديمونطريو على هاد الكومبوزيسيون. démonstration on une point B on a R1 H2 في le moment H2 plus R2 يعني حنا كنكتبوا هادشي اللي عندنا هنايا في لو مومون H2. حنا باغيين ندخلو لو بوين B و لو بوين A، يعني دابا من ندخلو على كل وحده فيهم واحد لي بوين. يعني غنقولوا مثلا هنايا هاد بي هادي لا نورمالمون ماشي بي، انا نكتبوا هادي بي، قلت بي وكتبت بي. يعني غنديرو بلي عندنا هادي عندنا R1 هادي بنعوضوها بالتيورم اللي كنعرفو نتاع السيميتريك واللي هي غتعطينا H لي A2 بلس R2 مادام اننا كنهضروا على 2 على المومون 2 فيكتوريال A B. إذا هذا اللي عوضنا بلس R2 كون باينة ديال HA1 حيتاش هنايا نتاع 1 بلس R1 فيكتوريال AB. مزيان يعني R1 H2B plus R2 le moment H1 ديال بوان بي اش كيساوي. غنحاولوا حنايا نشرو هادي. مهم غنديرو R1 في H2 ديال A R1 في H2 لو مومون H2 ديال البوان A بلس هادي في هادي يعني R2 في H A تاع 1 في لو مومون H1
مزيان بلوس R1 عامل R2 فيكتوريال AB بلوس R2 عامل R1 فيكتوريال AB مزيان اي enfin اش غيطلع لنا في enfin غيطلع لنا بلي R1 H2 B plus R2 في المومون يعني H1 B égale R1 في H A في H A هنايا 2 plus R2 H1 A كاين اللي بيجي بيقول لي فين مشاو هادو. انا غنقول لكم علاش كار عندنا R1 عامل R2 فيكتور AB plus R2 عامل R1 فيكتور AB إيغال يعني مادام أن هذا هو واحد البرودوي ميكس دونك هي AB نقدروا نخرجوا AB غتولي فيكتور الا خرجنا AB غتولي فيكتور A1 R1 فيكتوريال R2 وهنايا غتولي الا خرجنا هاد الثاني AB هي AB فيكتوريال R2 عفوا فوا R2 فيكتوريال R1 نتمنى يكون باين شي كنكتب مزيان. هادي غنخليها كما هي، اما هادي غنقلبهم وإلا قلبت انايا هنا عندنا R2 فيكتوريال R1 وإلا قلبتهم غتولي عندنا موان AB R1 فيكتوريال R2 يعني هادي غنكتبها كما هي AB تاع R1 فيكتوريال R2 موان AB ديال R1 هادي حيتاش قلبتهم درت الموان فيكتوريال R2 وهادي ناقص هادي ايكالا زيرو. داكشي علاش حنايا جينا وكتبنا باللي راه هادي كتساوي هادي وبالتالي هاد دوتاهم كيساوي زيرو. علاش؟ كنتمنى يكون الشرح واضح وبسيط. بون شونس.